ما فهمتش علاش راه دايرة في وجهك. زهير والله انا لي مفاجاة والله، surtout كي لبس الشابو الاحمر هذا تبارك الله. واش نقول لك، ربي يقويه وخلاص، الله يقويه يا رب. صعد عليه، مانيش عارف هنا باتنا كاين الحجر الثقيل هذا كيما في غار جبيلات ولا ما كانش يا سيدي؟ ليه ثقيل والله، لا واحد الحجر سبحان الله ثقيل. انا شفنا ليه واحد الحجر ثقيل في غار جبيلات، قلنا بالك هنا فاني يكون، لكن هنا كاين الرجله الثقيلة. في باتنا تلقى الرجله الثقيلة او تلقى الفحوليه الثقيلة وتلقى الكرم الثقيل وتلقى بالك.